السلام طلبة، نتمنى تكونوا بخير مزيانين وكل احوالكم مزيانه، ونتمنى تكونوا غاديين في البريباراسيون ديالكم مزيان. المهم كنا درنا اخر لي فيديو اللي كانت 3 د الحصص اللي درنا فيها غير فورميل دو غرين ريما، حاولنا نديرو فيها لو كور، وحاولنا نديرو لا ماجوريتي ديال لي زيكزامبل. درنا 3 زيكزامبل اللي مازال ما فاهمش فورميل دو غرين ريمان يرجع لي فيديو اللي دازو يشوفهم مزيان. ان شاء الله اليوم غادي نديرو فورميل دو غرين اوستروغراتسكي او لا تيوريم دو ستروغراتسكي، ولا كنسميوها فورميل دو لا ديفيرجونس دون لاسباس. سي سا، هادي هي الفورم. دونك هي اللي بقات لنا اللي كتدخل في البارتي، حيت كيف قلت لكم في الاول كتقسم عندنا الاناليز فيكتوري كتقسم 3 بارتي. البارتي الاولى اللي هي غير كالكول دي زانتيغرال دوبل اي تريبل. دونك ان شابيتر تري سامبل، شونجمون دو فاريابل كوردوني بولير سيلندريك سفيريك، وكالكول دي زانتيغرال افيك لي كوردوني كارتيزيان. دونك ماشي شي حاجه اللي قلت لكم داك الكالكول حنا غادي نبقاو دي زيكزامبل، غادي يبقى يبان داك الكالكول فين غادي نستعملوه. وبارتي الثانيه اللي هي فيها فورميل دي اونتر لي زانتيغرال دوبل اي لانتيغرال سامبل، بحال فورميل دو غرين ريمان. نورمالمون كاينه واحد الفورميل ديال ديفيرجونس دون لو بلان، مي كيف قلت لكم ديك لا فورميل ما كيحطاش الاستاذ، حنا غنحاولوا نركزوا نبداو فورميل دو ستوغراسك، عاد نشوف فورميل دو عاد نمشيو هذا تاع ديفيرونس دون لو بلان، باقي عاد الروتاسيونيل عاد نمشيو ديال البلان. دونك موراها كتقسمنا لي قلت لكم البارتي الثانيه فيها نورمالمون فيها فورميل اونتر انتغرال دو بي انتغرال سامبل، وفيها كالكولو بارامتريزاسيون ديال الكورب ديال الكورب، يعني البارامتريزاسيون ديال لا كورب. تما يعني عرفنا البارامتر كيفاش نكالكولو لا بارامتريزاسيون ديال لا كورب. بالنسبه للبارتي الثالثه اللي فيها لانتغرال دو سيرفاس، اللي فيها دي فورميل اونتر لانتغرال دوبل اي لانتغرال تريبل. دونك تما خصني نحضر راسي. هنا عندي البارامتريزاسيون ديال لا سيرفاس، يعني فاش نمشي غادي نحدد البارامتريزاسيون ديال لا سيرفاس. المهم قبل ما نبداو ان شاء الله لا سيونس، ما تنساش ان اللي جا جديد ان شاء الله يشترك في القناه باش ان شاء الله نستمروا ونوصل ان شاء الله ل 1000 ابوني، وما تنساش تضغط على لايك وتضغط على داك الجرس مزيان باش يوصلك ان شاء الله الجديد. دونك على بركه الله نبداو. دونك عندنا اول حاجه قبل ما ندخلوا غنحاولوا ما امكن نديروا شويه د لو كور لا بارامتريزاسيون دو سيرفاس، وعاد ندخلوا للفورميل ونديروا لابليكاسيون ديالها. هادشي اللي غادي نديروا ان شاء الله. دونك غادي قبل ما ندخلوا للفورميل دوستوغراتسكي خصنا نحطوا واحد الفورميل اللي هي لانتيغرال دو سيرفاس. دونك وشنو هي العلاقه ديال لانتيغرال دو سيرفاس؟ دونك عندنا العلاقه ديال لانتيغرال دو سيرفاس. المهم نكتب لكم هنايا عندنا كيف كنا درنا قبل انتيغرال كورفيلين دان شون فيكتوريال انتيغرال كورفيلين دان شون سكالير، لا ميم شوز عندنا هنايا. عندنا انتيغرال كورفيلين دان شون انتيغرال دو سيرفاس دان شون فيكتوريال ودان شون سكالير. دونك عاد ندخلوا للفورميل كيف لا ميم شوز كنا درنا تعقلوا فورميل دو غرين ريمان. درنا انتيغرال كورفيلين اللي هو ديال الشون فيكتوريال شون سكالير، عاد درنا غرين ريمان لا ميم شوز حتى هنايا عندنا سيرفاس انتيغرال دو سيرفاس عاد فورميل دو لا ديفيرجونس. دونك وشنو هي العلاقه؟ دونك عندي انتيغرال دو سيرفاس انتيغرال دو سيرفاس اي انتيغرال دان اي سيرفاس. درت انتيغرال دو سيرفاس اي سيرفاس، هذه الاولى. دونك غادي نبدا بالاول، اول حاجه اللي هي انتيغرال دو سيرفاس دان شون، غادي نبدا دان شون فيكتوريال ولا نبدا دان شون سكالير. نبدا دان شون سكالير. دونك عندي انتيغرال دو سيرفاس دان شون سكالير. ركزوا معايا مزيان، غادي نكتب الفورمي خصكم تعقلوا عليها وركزوا معايا مزيان في البارامتريزاسيون. دونك راه ماشي شي حاجه ساهله البارامتريزاسيون كاع ما تخليكمش. عندك انتيغرال دو سيرفاس دان شون سكالير. دونك عندك كتاخد سوا واحد سيرفاس، سوا كيكون عندك واحد سيرفاس اللي غادي نسميوها باغ اكزومبل سيغما. ان سيرفاس سيغما est égal G de T en surface de R3
et f. واحد الفونكسيون R3 يعني كتكون ديبون دو x y et z 3 بارامتر ماشي كيف الاخر كنا نديرو ديبون دو x y سولمون. دونك R3 ماشي ال R3. دونك عندك الوغ لا فورمول هي لانتيغرال دوبل. دي فوا كي كيقول لي انونسي لا فورمول ضروري نكتب له هاد المعطيات. عندي واحد السيرفاس عندي واحد الدومين اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك لا سيرفاس اف فوا ديد ا. هنا نحضر راسي ديد ا بلا متجهه. انا في السكالير ما كنديرش المتجهات. ايتيغال لانتيغرال دوبل دي اف دو جي يو في برودو. هنايا ماشي برودوي سكالير برودوي عادي ديال لا نورمال يو في. دونك هنا غنحط راسي عندي انتيغرال دوبل. دونك دو بارامتر غيكون عندي ماشي كيف الاخر كان بارامتر واحد اللي هو دي تي اللي هو تي. بارامتر واحد اللي هو تي. انا غادي يكون عندي دو بارامتر. باغ اكزومبل ندير هنا يو اي في. لي بارامتر ديالو هما يو في ديد يو ديد في. دونك وشنا هي هادي جي اي لا بارامتريزاسيون. هذا لا بارامتريزاسيون de surface. Le N, la normale de surface. دونك نكتب كل حاجه والعلاقه ديالها. دونك واش ندير نكتب كل حاجه والعلاقه ديالها. دونك البارامتريزاسيون كيف قلنا غادي نديرو لي كا ديالها. عندك الان لا نورمال الكالكول ديالو هو يو في. الكالكول ديالو هو ديرونجي دي ديبون دو يو في يعني تلقى البارامتريزاسيون ندير لها لا ديريفي بارابور ا يو فيكتوريال ديرونجي يو في سور ديرون في صافي. وهذا اللي عندي راه ليليمون دو سيرفاس. هذا اللي عندي هنا ليليمون دو سيرفاس. مي كيكون عندي هنايا ليليمون دو سيرفاس ديد ا. ديد ا كتساوي الموديل ديال لا نور يو في و ديد يو ديد في. ومي كتكون عندي فوقها متجهه ما كنديرش الموديل يعني كتكون عندي غير لا نورمال يو في باردون غير لا نورمال هنايا ما كاينش لا نور ديد يو ديد في صافي. موراها نكتب غادي نكتب لا فورميل. داكشي علاش هنايا من درنا لا نورم. دونك توجور ديد ا عندك هنايا ما فيهاش متجه ديال الموديل ديال لا نورمال. دونك غادي تبقى لنا دابا نديرو انتيغرال دو سيرفاس انتيغرال دو سيرفاس. دونك درنا دان شون سكالير دابا دان شون فيكتور دان شون سكالير f de x, y, z par exemple. Ça fait. Donc, on est dans le champ de surface d'un champ vectoriel. Donc, on a v, le champ vectoriel v dépend de x, y, z est égal p dépend de x, y, z, q dépend de x, y, z, r dépend de x, y, z. بالله هكا. دونك نكمل هنا نكتب الفورميل ديالي. دونك وشنو هي الفورميل؟ دونك لانتيغرال دوبل في فوا ديت ا على واحد سيرفاس سيغما لي سي بوزيتيف الاول في ديت ا. هنا ندير المتجهه. قلنا من ندير المتجهه ما ديرش لا نورم ما نديرش الموديل ديال الاخر صافي. دونك ندير ديريكت ان فوقها فيكتور ديد يو ديد في. دونك عندك لانتيغرال دوبل على داك السيرفاس ولا على داك الدومين دي اف لا باردون في ماشي اف في وي. دونك دابا في بالنسبه دابا لو شون فيكتوريال. دونك لو شون فيكتوريال في
V de G UV. هنا كيكون خصني نحضر راسي، هنا كيكون بيناتهم لو برودوي سكالير V de G UV، لو برودوي سكالير ديال لا نورمال UV. المهم غادي ناخدو، غير صبروا، غادي ناخدو دي زيكزومبل غتفهموا هادشي مزيان ان شاء الله. دونك دي د U دي د V صافي بيناتهم هنايا لو برودوي سكالير. دونك ولا كتساوي ليه ولا واحد لا فورم واحده اخرى اللي هي فورم ديفيرونسيال، بحال اللي كيف درنا في البارامتريزاسيون. درنا واحد لا فورم بحال هكا كانت اف دو غاما دو تي فوا غاما بريم دو تي دي تي، ودرنا لا فورم ديفيرونسيال لا ميم شوز. هنا غتكون عندنا واحد لا فورم اللي هي فورم ديفيرونسيال اللي نقدر نكتبها على هذا الشكل، على لا سيرفاس نورمال هنا ندير تي على دومين تي بي دو اكس يكغيك زد ديد. هنا كندير شوف نحتي راسي، دونك هنايا هادي في بلاصه الاكس نقلع الاكس، دونك عندك كندير ديد ايكغيك دي زد بليس كيو دو اكس ايكغيك زد. هادي في بلاصه الايكغيك دونك نقلع الايكغيك، دونك ديد هكا انا كنفهمها. دونك عندك دي ديد اكس دي زد بليس ار دو اكس ايكغيك زد. دونك هنا غادي تكون عندي حيد زد، دونك غتكون عندي ديد اكس ديد ايكغيك صافي. دونك يا اما نكالكولي بار فورم ديفيرونسيال اللي هي هادي، ولا نكالكولي بهاديك. دونك هادي سي لا فورم ديفيرونسيال. دونك لا فورم ديفيرونسيال دو ديد اكس ديد ايكغيك ديد زد صافي. ودابا غادي نمشي ندير لا بارامتريزاسيون، كيفاش نكالكولي لا بارامتريزاسيون بالنسبه لا نورمال. لا نورمال قلنا الكالكول ديالها ان دو يو. هنا درت لكم اون جينيرال، دابا غادي نديرها بلا نور. دونك الا درت لا نور يو في ساونا لا نورم ديال تيرون جي يو في سور تيرون يو فيكتوريال تيرون جي يو في سور تيرون في. هادي هي العلاقه، ونحسب تما هذاك الاخر. لا بارامتريزاسيون هنايا غادي تكون ديبون دو 3، غادي تكون فيها 3. دونك جي يو في هادي لا بارامتريزاسيون جي يو في اللي هي غادي تكون عندي فيها اكس ديبون دو يو اي في y، يعني غادي تكون عندي دو فاريابل. دونك y دو يو اي في زيد. خصني نعرف توجور، خصني نعرف دوك دو فاريابل ديالي. يعني بحال مثلا كنت خدام في 3 ديمونسيون مثلا في السفير، غادي يكون عندي دو فاريابل وحده كونستونت. مثلا في لا سيرفاس، لا سيرفاس شنو هي الحاجه اللي كونستونت؟ دونك لا سيرفاس ديال السير ار هو اللي كونستونت. دونك الار يبقى لي كونستونت، شي الاخر فاريابل. مثلا يكون لي كوردوني سفيريك عندك ار تيتا في الار اللي هو لي كونستونت تيتا وفي فاريابل par exemple. Donc la paramétrisation ça fait donc غادي نديرو 3 كا، عندنا 3 كا ديال 3 كا. نورمالمون كاين بزاف لي كورب، مي لي كورب لي بلو جينيرال لي بلو اللي كيتستعملوا هنايا عند الاستاذ ديال اللي كيستعملوا الاستاذ بن بريك، اللي هما 3 كا اللي عندي 3 كا دو paramétrisation. Voilà, cas de paramétrisation. Donc, on dit 3 cas de paramétrisation. Donc, par exemple, غادي نبدا باللوكال الاول اللي هو لا سيرفاس اللي يعطيني لا كورب اللي كيعطيني بزاف، واللي بلو جينيرال كيعطيني سيلندر والسفير، هادو اللي معروفين بزاف جي اي في. دونك هاد البارامتريزاسيون دي فوا يقدر الاستاذ في لي زيكزامبل بحال هكا في الكوريجات لاحظوا بلي كيسميوها سيغما. اللي سميتها صحيح، راه هادي كتبقى غير نوطاسيون. يعني كاين دي فوا كيقول لك شنو هاد سيغما، في الكور درنا جي وفي ليكزامبل دار سيغما، كتبقى غير نوطاسيون. راه هادي ماشي بارامتريزاسيون، راه غير نوطاسيون، بدلها لا نوطاسيون صافي. دونك الا بدلها لا نوطاسيون ما تدوخوش صافي. دونك 3 كا ديال بارامتريزاسيون. غادي نبدا باللوكال الاول اللي هو ديال السيلندر.
لي كوردوني سيلندريك وشنا هما ار لي فاريابل ديال لي كوردوني سيلندريك، نقولوا لي فاريابل ديال لي كوردوني سيلندريك هما ار تيتا اي زد. دونك غادي مثلا باغ اكزومبل عندي واحد السيلندر، اون ان سيلندر مثلا ان سيلندر دو رايون مثلا رايون ار ايت ايكال نسميوه ار، نعتبرو بحال هادي الار راه كونستونت هنايا صافي. لو غايون في سيرفاس لو غايون هو اللي كيكون كونستونت، سيرفاس هو اللي كيكون كونستون. دونك الفاريابل ديالي هو الار او تيتا. دونك كتعطيونا السيلندر عنده السونتر اي دو سونتر زيرو زيرو زد، كيكون عندي في لاوتور ديال زد. دونك لي كوردوني سيلندريك وشنا هما؟ دونك اكس يعني ملي تحول من لي كوردوني كارتيزيان لي كوردوني سيلندريك، دونك اكس ايكال ار كوس تيتا يكراك. المهم كاين دي فوا اللي كيستعملوا هنايا رو، انا كنستعمل ار. كاين دي فوا اللي كيستعملوا دونك الا تعقلوا في الميكانيك دي بوان كنا نستعملوا رو بزاف. دونك في الاغلبيه هنا في الاناليز الاستاذ بن بركي كيستعمل ار. دونك يكراك هي ار سين تيتا وزد كتبقى هي زد. هذا هو الفرق بينها وبين لي كوردوني بولير. الفرق بيناتهم غير هاد زد كتزاد باش تكونوا عارفين. عندك التيتا محصوره مثلا ياخذ واحد السيلندر كامل، دونك التيتا محصوره بين 0 و 2 بي. زد غادي ناخذ لا هوتور من 0 ل 1 صافي. وغادي نحاول ما امكن نحط البارامتريزاسيون ديالي. دونك عندك سيلندر هنا اكس يكراك زد. دونك هنايا واحد الأوتور ديالو واحد. دونك نعوض ما درت الريون ار باردون ار. دونك لا هوتور كينتقل من 0 ل 1. دونك وشنو هما لي فاريابل ديالي؟ خصنا نعرف البارامتريزاسيون ديالي نحطها في الاول. قلنا لي فاريابل ديالي هما تيتا و زد، توجور خصني نعرف. دي فوا يقدر يكون ار، خصني نحدي راسي وكيعطيني في المعطيات تما كيبغي يقول بني. دونك خصني نحدي راسي فاش يبغي يقول بني خصني نحدي راسي. دونك جي تيتا زد. دونك لي فاريابل ديالي غادي يكون يعني اكس هنا تكون ديبون دو تيتا اي زد، يكغيك ديبون دو تيتا اي زد، زد ديبون دو تيتا اي زد. دونك سي البارامتريزاسيون ديالي. دونك اكس هي ار كوس تيتا ار كوس تيتا. ار غادي نعوض داك الريون لي كونستونط غنعوضو بالار. نورمالمون ندير هنايا ار من الاول كونستونط. دونك هنايا يعني حيت راه ديبون دو تيتا و زد يعني الار نعوضها. دونك كتولي ار كوس تيتا ار سين تيتا وهنايا زد. دونك راه هاد البارامتريزاسيون ديالي ديبون دو تيتا اي زد. هادي بالنسبه ليا راه كونستونط ار كونستونط جي اي تيتا اي زد صافي. دونك غادي نمشي للبارامتريزاسيون ديال لوكا الثاني اللي الاخر. دونك اللي مازال ما كتبش هادشي دونك يحبس الفيديو ويكتب. منساش ديما جبد معاك الستيلو وكتب. دونك السفير غادي نمشيو للوكا ديال السفير. دونك عندك لوكا الثاني هذا مثلا غنسميوه هو اللوكا الاول سيلندر. لوكا الثاني سفير ار. توجور خصني نشوف يعني شي حاجه اللي عندها لا سيرفاس. داكشي علاش يعني كنمشيو 3 ديمونسيون. انا خدام لانتيغرال دوبل خصني نشوف شي حاجه اللي عندها السيرفاس والفوليوم. حيت عندي ما غاديش يمكن نشوف شي حاجه بحال مثلا ديسك. حيت ديسك الا كنت بين لانتيغرال دوبل و انتيغرال سامبل يعني شي حاجه ديسك غيكون فيها سيرفاس ولا كورب. يعني ما يمكنش انني غادي يعني فيها ان ديمونسيون دو ديمونسيون. شي حاجه ديال السيرفاس يعني خصني نشوف شي حاجه اللي فيها فورمول بين 3 ديمونسيون 2 ديمونسيون. يعني خصني واش هي الحاجه اللي فيها 3 ديمونسيون 2 ديمونسيون بحال سيلندر سفير. دونك سفير
les coordonnées, les paramètres des coordonnées sphériques, donc c'est r θ phi. دونك فريق السفير الرسم ديالها هكا، نديرو الريون ديالها، الريون سفير دو ريون ار حتى هي نديرو سفير دو ريون، اغلبيه راه كيكون الريون هو اللي كونستونت، دو ريون ار. هنايا اكس يكغيك زد. دونك هذا الريون ار صافي. دونك هذه هي السفير ديالي دو سونتر، دو سونتر او اللي عنده لي كوردوني ديالو 0 0. دونك نكتب لي كوردوني سفيريك. شنو هما لي كوردوني باش نتحول من لي كوردوني كارتيزيان لسفيريك؟ دونك سي اكس تيغال ا ار كوس تيتا سين في، بشرط انني ناخذ هذه هي التيتا اللي راه تكون عندي هنايا. باش نكتب هاد لي كوردوني هكا، حيت دي فوا كاين اللي كيقلب التيتا بالفي. دونك هذه هي التيتا، خصني نبيد في الرسم فين راه التيتا وفين راه الفي، وهذه هي الفي صافي. دونك الفي كدور من الزيرو اي بي، والتيتا كدور من الزيرو اي دو بي. دونك هنايا نحط ار كوس تيتا سين في يكريك تيكالا ار سين تيتا سين في، حيت الا قلبت غتولي هنايا ار كوس في سين تيتا. دي فوا تلقاو هكا لي كوردوني سفيريك. دونك غادي تما عرفوا بلي راه قالب هادو. زد كتساوي ار كوس في. دونك البارامتريزاسيون نعوض الاكس و الاي صافي. دونك بارامتريز ديبون دو تيتا اي في. قلنا الار كونستانت، دونك اللي كتدخل البارامتر كتدخل فيها غير لي فاريابل. دونك عندك سي ار كوس تيتا، نحطها بلاصه الاي ار كوس تيتا سين في ار سين تيتا سين في ار في الزد درنا ار كوس في. هذه بالنسبه ليا كونستانت، يعني الاخرين لي فاريابل صافي. عندنا واحد ليكزومبل اخر اللي هو ديال لو كون. يعني باغ اكزومبل واحد لكم لو كون واخا ما كيتحطش بزاف. دونك عندك كاين كون vers le bas وكاين كون vers le haut. دونك كون سواء ان كون ثالث كون كاين vers le haut. vers le haut كيكون داير هكا، كيكون عندك هنايا اكس يكاك vers le haut كيكون عندك ها هكا. الراس ديالو كيشوف الفوق باش نفهمو، ماشي الدائره اللي تشوف الفوق. دونك عندنا هنا هذا vers le haut، وعندك ان كون، هنا ان كون vers le bas. vers le bas هنا باغي هكا اكس تيكاك vers le bas. دونك هنا الراس ديالو هنا يشوف لتحت صافي. دونك راه مرسمتوش نيشان، غادي خصو يجي هنا شويه من هادشي. دونك وشنو عندنا عاوتاني هنايا؟ كيعطيك الزيت، هو كيعطيك الزيت ديالك، كيعطيك لو كون كيعطيك الزيت. الزيت دي فوا يقدر، المهم كاين واحد ليكزومبل في الدي عطاهم هاد لو كون تساوي 1 زائد عطاهم 1 موان راسين اكس او كاري بليس ايكال او كاري، راه كتكون توجور هكا صافي. دونك بالنسبه للبارامتريزاسيون هنايا نحطو البارامتريزاسيون ديالي هنايا بحال راه كيشبه هذا السيلندر، يعني نحط بحال راني غادي نحط لي كوردوني سيلندريك. دونك يعني غادي ملي نجي ندير لي بارامتريزاسيون ديالي سي حدا راسي شنو هما لي فاريابل ديالي.
عندي يقول لك غنخدم بلي كوردوني بحال راني نخدم بلي كوردوني سيلندريك. دونك سي ار ولا كوردوني بولار سي ار تيتا زد سي صا. دونك يعني غادي نشوف شكون كونستون شكون اللي كيتفاريا. دونك بالنسبه ليا هنايا الرايو راه ماشي كونستون كيتفاريا، يعني هنايا بحال نقولوا ها الرايو هنايا شحال كان ها الار هنايا ها شحال ولا. دونك الرايو كيتفاريا، دونك مادام كيتفاريا غنحطو هنايا في التيتا، هما لي فاريابل ديالو هما اللي كيتفاريا. علاش غنحط التيتا حتى الزد فاريابل ولكن فاريابل بارابور حيت علاش وشنو عندي انا عارف بلي اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري كتساوي ار او كاري. دونك اوتوماتيكمون هنايا نقدر ندير هذه هي ا موان راسين ار او كاري اللي هي ا موان ار. دونك نجي نعوضها هنا، يعني البارامتريزاسيون ديالي غتكون هي جي دو ار تيتا سي ار كوس تيتا. قلنا نخدمو لو كوردوني سيلندريك ار كوس تيتا ار سين تيتا افيك الار هنايا فاريابل ماشي كونستونت. ار سين تيتا زد هي ان موان ار صافي. دونك نزيد على الوضع هذه في ان موان ار صافي. داكشي علاش ديبون دو ار تيتا. هاهي عندي هنايا الار وعندي هنايا التيتا صافي. هنايا ضروري كيعطيني هو الزد ديالي كيعطيهاني ديبون دو ار ولا تيتا، يعني غتكون ديبون شي حاجه في داكشي. دونك غادي ناخدو شي اكزومبل ديال شي اكزرسيس ولا بحال هكا باش نجاوبو، باش نشوفو بحال هاد ليكزومبل بحال هاد لوكا. دونك غادي ناخد ليكزومبل ديال 2016 2017 راتراباج. عطاهم هنايا بحال كالكولي دي ريت انتغرال دو سيرفاس، ما عطاهمش مازال ما وصلناش الفورمول دو ستوكغرافيك راه مازال ما وصلنا لهاش. غناخدو اكزومبل اللي فيه انتغرال دوبل ديال سيرفاس، دونك اللي هو هذا. قرب شويه الفيديو. دونك هاد ليكزومبل هنا نقراو واش قال لي في المعطيات. قال لي سوا اس لا بارتي دو سيلندر. دونك 16 17 راتراباج راه تعاود هذا في واحد ليكزام اخر. دونك سوا اس لا بارتي دو سيلندر اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري est égal à 1 dont R3 limité par les plans Z est égal à moins 2 et Z est égal à 2. قال لي ديسيني اس سهله. دونك واش ندير؟ نرسم لا كورب ديالي. اول حاجه قال لي ديسيني اس. نقراو الاسئله مزيان. دونك قال لي ديسيني اس، موراها قال لي دوني اون بارامتريزاسيون دو لا سيرفاس اس اي كالكولي لانتيغرال دو سيرفاس اللي هو هذا صافي. دونك اول حاجه نرسم. اول حاجه قال لي سوا اس la partie cylindre اللي نديرو x y z appartient r à la puissance 3. عطاني l'équation ديالي ديال الاخر x au carré plus y au carré égale à 1 et z varie entre moins 2 et 2. هذا نلاحظ باللي عطاني هذه، من خلال هذه غنعرف باللي ان عندي لو غايون كونستانت، حيت هنايا شنو هي x au carré plus y au carré est égal à 1 هي r au carré cos au carré θ plus r au carré sinus au carré θ est égal à 1. يعني غنعمل ب r au carré نعمل لي cos au carré θ plus sin au carré θ est égal à 1. هذه هي 1. دونك r est égal à 1 يعني معناتها كونستانت، يعني ماشي فاريابل. دونك لو غايون ماشي فاريابل. دونك في البارامتر لازم يجي البارامتريزاسيون الار كونستانت، يعني نحيدها باردون. يعني نحيدها. اول حاجه قال لي ديسيني S. Donc S est un cylindre. Donc راه عطاني كلشي هو راه عاوندني هنايا X Y Z.
دونك هنايا لاطور ديالو هنايا جوج زد فاغي اونتر دو. هنا غتكون عندي موان دو، دونك غيجي حتى الموان دو، دونك موان دو. دونك هذا هو اس ديالي، هذا لا سيرفاس اس. دونك هذا السؤال الاول. السؤال الثاني واش قال لي؟ صافي نقدر نكتب له هنايا زد اون محصوره بين الصيغه ولا صافي. هادشي اللي عندي. ونقدر نكتب له ار كونستانت لو رايون تيتا فاري اونتر 0 et 2 pi. قال لي موراها donner une paramétrisation de la surface S. Donc on donne une paramétrisation de la surface S. دونك وشنو هي لا بارامتريزاسيون هي اس؟ دونك غادي نسميها لا بارامتريزاسيون اللي نخدم بها جي. غتلقاو في الكورجيب اللي خدم بها سيغما كيف قلت لكم، كي سيغما كي جي. جي ديبون دو دو بارامتر. قلنا الار كونستانت، دونك مادام لي غايون كونستانت تسبق هنايا مالا اكزامان 2017 rattrapage exercice 1. Donc G de θ Z, donc X dépend de θ et Z, Y dépend de θ et Z, Z dépend de θ et Z est égal. Donc X هي R، donc دوك لو رايون اللي عندي تمايا R cos θ. لو رايون شحال عطاهني؟ دونك X au carré plus Y au carré تيقال 1. دونك لو رايون واحد، دونك غيكون عندي هنايا 1 cos θ. Y شنو هي؟ هي 1 sin θ، و Z هي Z. تلقى Z دونك cos θ sin θ Z. دونك هذه هي البارامتريزاسيون. نقدر نكتب له هنايا افيك θ محصورة بين 0 et 2 pi et Z entre -2 et 2. صافي. نمشي لكيسيون 3. كيسيون 3 قال لي كالكولي لانتيغرال اللي عطاه. دونك كالكولي هاد لانتيغرال دوبل ديال زد او كاري بلس ايكغيك او كاري اكس ايكغيك او كاري ديت سيغما. وشنو غادي نلاحظ؟ غادي نلاحظ هنايا بلي عطيني ديريكت بحال هادي، راه هادي كتكتب عليها الشكل لانتيغرال اس بحال راه عندي هنايا اف ديد ا اللي كنت دايرها في الكور. سي لا ميم شوز هنايا، لا فونكسيون ديالي هي هادي. صافي. دونك وشنو غادي نطبق ديك العلاقه ديال اف ديد ا، لا يعني لو شون سكالير. هنايا هذا اللي راه عطيني هنايا ايتان شون سكالير. صافي. دونك ايتان شون سكالير. دونك نطبق العلاقه اللي درتها ديال لانتيغرال دوبل ديال لو شون سكالير. دونك شنو هي العلاقه؟ كيسيون 3 قال لي كالكولي l'intégrale double la surface S Z au carré plus XY au carré في ديت سيغما. دونك نشد هنايا ندير ديك العلاقه. دونك عندي هنايا سي لانتيغرال دوبل على سيرفاس بحال هادي لا فونكسيون. دونك غادي ندير هنايا اف، عندي ديريكت هادي اف ديت سيغما كتساوي لي لانتيغرال دوبل لا سيرفاس اس. هنايا اف كتكون عندنا دو بارامتريزاسيون جي هنايا ديبون دو تيتا اي زد. هنايا الا تعقلوا العلاقه واش درت؟
لا نورم موديل تاع لا نورمال تيتا زد لا نورم دي تيتا دي زد. هذه هي العلاقه صافي. ونشد اف دو جي يعني نشد لا بارامتريزاسيون نعوضها في لا فونكسيون. هادشي اللي غادي ندير. ولكن قبل هادشي غادي نحسب دي سيغما. دي سيغما راه هي لا نورمال. دي سيغما هي هادو سون تيغو هي لا نورمال. راني درتها ديجا. دونك ديد ا هي لا نورم ديال لا نورمال ديد او ديد في. يعني غتكون عندي هنايا ديريكت ندير ديد سيغما كتساوي لي ديال لا نورمال تيتا زد دي تيتا دي زد. دونك كتبقى نحسب لا نورمال دو تيتا زد واش كتساوي لي هي ديرونجي تيتا زد لا ديريفي بارابور ا تيتا فيكتوريال ديرونجي تيتا زد لا ديريفي بارابور ا زد. دونك نديريفي هنايا. دونك لا بارامتريزاسيون ديجا درناها ديجا حطيناها. دونك لا بارامتريزاسيون هي كوس تيتا سين تيتا زد. دونك نعوضها. دونك نديريفي في الاولى بارابور ا تيتا. وشنو هي لا ديريفي ديال كوس تيتا؟ لا ديريفي ديال كوس تيتا سي موان سين تيتا. لا ديريفي ديال سين تيتا سي كوس تيتا. دونك هنايا كوس تيتا لا ديريفي ديال زد بارابور ا تيتا زيرو فيكتوريال. دونك لا ديريفي ديال جي بارابور ا زد. هنا ما عنديش زد زيرو هنا تعطيني واحد. دونك زيرو ونحسب الفيكتوريال. دونك الحساب ديال الفيكتوريال واش عندي؟ دونك هادي كنضرب على السطر الاول هادي في هادي ناقص هادي في هادي نحط لها في الاول. دونك قلنا هادي في هادي كوس تيتا ناقص هادي زيرو. دونك سي كوس تيتا. هنا عاوتاني بالنسبه لهنا نضرب على السطر الاول السطر الثاني. دونك هادي في هادي ناقص هادي في هادي ومع الناقص اللي برا دونك تولي بليس. دونك هنايا سين تيتا. دونك هادي في هادي هادي في دونك زيرو. دونك ندير لا نورم ديال هادي. دونك لا نورم ديال لا نورمال دو تيتا زد. دونك لا نورم ديال هادي سي راسين كوس كاري تيتا بلس سينوس او كاري تيتا بلس زيرو او كاري هي زيرو. دونك هنا تعطيني واحد حيت العلاقة ديال كوس كاري بلس سين كاري تيكال ا صافي. دونك نعوض لا نورمال هنايا بالواحد ونمشي نحسب اف دو جي تيتا ونعوض وصافي. دابا دونك نقولو لانتيغرال دوبل على لا سيرفاس ديال زد او كاري بلس اكس ايغريك او كاري دي سيغما ايتيغال. دونك نشد لا فونكسيون ديالي. دونك نشد لا بارامتريزاسيون نعوضها في لا فونكسيون. يعني نشد لا بارامتريزاسيون اللي هي هادي لا بارامتريزاسيون كوس تيتا. يعني كوس تيتا نعوضها في الاكس سين تيتا نعوضها في الزد في الايغريك زد نعوضها في الزد. دونك نشد هنايا نعوض الكوس تيتا هنايا سين تيتا نعوضها هنايا والاخر غادي نعوضها. دونك كتبقى لنا توجور نحط لي بورن ديالي ما ننساش. دونك تيتا كتفاريا من 0 ل 2 بي والزد كتفاريا موان 2 ل 2. دونك واش عندي؟ قلنا غادي نعوض هنا زد تبقى هي زد او كاري اكس هي كوس تيتا. دونك اكس نعوضها بكوس تيتا الايكغيك سين تيتا. دونك سين تيتا او كاري سينوس تيتا او كاري فوا دي تيتا لا نورمال صافي هي واحد وهنايا تكون دي تيتا دي زد. نشر هادي هنايا تولي لانتيغرال من 0 ل 2 بي ديال لانتيغرال من موان 2 ل 2 ديال زد او كاري دي تيتا دي زد بلس لانتيغرال من 0 ل 2 بي من موان 2 ل 2 ديال كوس تيتا سينوس او كاري تيتا دي زد. دونك ندير الاصليه هنايا. دونك الاصليه ديال زد على بويسونس زد او كاري زد او كاري زد على بويسونس 3. دونك سي سفي زد على بويسونس 3 سي 3 اونتر هنايا نقدر نضرب في الجوج حيت هذه هي فونكسيون بير. دونك نقدر نضرب في الجوج ونقسم هاد الاخر نقسمهم من 0 ل 2 عندي من موان 2 ل
fois دي تيتا الاصليه ديالها، دونك هي تيتا اونتر 0 و 2 بي بلس. دونك غادي نجي ندير الاصليه ديال كوس كاري كوس تيتا سين كاري، غنطبق ديال القاعده ديال يو بريم على بويسون يو بريم فوا يو على بويسونس ان اللي طبقتها في الفيديو فيديوهات اللي دازو. دونك غندير الاصليه ديال يو بريم فوا يو على بويسونس ان، الاصليه ديالها هي يو على بويسونس ان بلس 1 سور ان بلس 1. صافي عقلوا عليها. دونك غادي نلاحظ بلي لا ديريفي ديال السين وشنا هي لا ديريفي ديال السين. دونك بحال ندير هنا لا ديريفي ديال سين تيتا، لا ديريفي ديال سين تيتا ça se fait cos θ. دونك لا ديريفي ديال سين تيتا كوس تيتا، دونك تبقى نفسها غتبقى لي البلوس هنايا. دونك اللي غادي تكون سينوس على بويسونس 3 sur 3 entre 0 et 2 pi. دونك الاصليه ديال دي زد زد، دونك entre moins 2 et 2. دونك هادي شحال تساوي لي هادشي كامل سينوس 2 بي 0 سينوس 0 0، دونك هادشي كامل 0. دونك تبقى لي غير هادشي اللي هنا هنايا. دونك هنا بالتالي نقولو لانتيغرال دوبل على لا سيرفاس، على لا سيرفاس اس على لا سيرفاس اس. دونك لا سيرفاس اس زد au carré plus x y au carré دي سيغما est égal. دونك غادي تعطينا هنايا نعوض بجوج على بويسونس 3 شحال هي جوج على بويسونس 3 ça fait 8. دونك 8 fois 2 16 fois 2 pi مضروبة في 2 pi sur 3. دونك 2 جوج في 16 ça se fait 32. دونك 32 32 pi sur 3 صافي. دونك هذا هو الانتيغرال اللي كاين نحسبو. الا خرجت لي هاد الريزلتا راني صحيح. ها هي دونك فيريفي الريزلتا ديالي كوريجي ديال البروف. سي با يبان لي هاد هاد ما فيش لا كوريجي نتاع هاد ليكزام. كاينه في لوطخ ليكزام. دونك ها هي دونك سي لا ميم انتيغرال تحت فواحد ليكزام اخر حيت لهم 32 بي سكو 3. داكوغ. دونك راه اهم حاجه خصني نعرف كيفاش نكالكولي لا بارامتريزاسيون، حيت لا بارامتريزاسيون هي اهم حاجه. جبت لا بارامتريزاسيون جبت لا نورمال نقدر نكالكولي صافي بوين فينال. هذا باش نكالكولي لانتيغرال سيرفاس. دونك بالنسبه ل غرين ريمان غتكون ان شاء الله حتى ماشي غرين ريمان غرين اوستروغراتسكي غتكون حتى الفيديو الجاي. هاد انتيغرال دو سيرفاس هي امبورطون. تقريبا هاد الكالكول اللي درنا دابا راه مهم بالنسبه للديفيرجونس. بحال ما كنجي نابليكي فورمول دو ديفيرجونس غنابليكي هادشي، غنابليكي لا نورمال جي تيتا صافي ونجي نكالكولي. ما نديرش شي حاجه اللي كبيره بزاف في الكالكول. دونك ان شاء الله حتى لا سيونس بروشين ونديرو غرين اوستروغراتسكي حتى الفيديو الجاي. دونك تسناو الفيديو الجاي حتى هو. دونك نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وما تنساوش الاشتراك وتضغطوا على لايك وضغط على زر الجرس باش يوصلك ان شاء الله الجديد. توفيق.